like، متابعه، share، لان اليوم جايب لك منحف غير. اليوم منحفنا للي تشرب بيبسي هواي، تاكل حلويات، تنزل على الصينية بالخمسة تنسفها نسف. يعني لبس صار عليك مو حلو، ما تقدرين تلبسين براحتك، كله عريض، عندك خواصر، عندك كرش، الرجال راح يطلقك، انت تروحين للجامعة لبس ابد مو حلو عليك، ما تقدرين تلبسين شيء حصر لان كونه ان جسمك مو حلو بيه ترهلات. اليوم اقدم لك منحف من الاعشاب وبدون اي اضرار جانبيه. تشوفي لي الكبسول هذا عشبه لو لا؟ كله اعشاب. اليوم منحفي، اولا لا يريد منك diet، لا يريد منك رياضة، لا يريد منك التزام باكل، فقط قاعدين الصبح تاخذين لك كبسولة قبل الريوق بنص ساعة وكلش كافي. لا اريد منك التزام ب diet، لا اريد منك التزام برياضة، لا اريد منك اي شيء. منحفنا هو ال A1 الغني عن التعريف، هذا المنحف استيراد خاص يعني الاصلي 100%. منحفنا اليوم بضمان، اولا اول يوم يقطع شهيتك عن الاكل نهائيا، ورا 10 ايام نفس الوزن، ماكو فرق بالوزن يرجع. يعني اليوم منحفنا يقول لك رجعي لبسي ضيق، رجعي لبسي ملابس اللي تريحك، رجعي لبسي كمرات اصغر مع ضمان 100%. اليوم منحفنا هو ال A1، منحف عشبي امن 100%، يعني ما بي اي اضرار جانبيه. اخذيه ورجعي ضعيفة. تحياتي لكم عالم الاعشاب.